تعال تعال تعال. شوفوا ابن عمي حتى في المستشفى ياكل. بشوف واحد ثانية انا بكلاس هذا خامل. كيف؟ صقر عيونك. ها. وين بكلاس هذا؟ وين بكلاس؟ دقيقة ثانية واحد صقر بيمشي. قسم بالله طروية طرة طرة. والله. كله نايك، اهم شيء كله نايك علاوي. شيء واحد شيء واحد شو هذا؟ انت شو جاي؟ ميوع؟ ميوع جاي ميوع؟ يوعان شو؟ ما هذا. بس بس. عطى موز، عطى موز. اكل. ليش؟ عشان السالك حلو والله، عليك السالك اخوي والله. والله sorry والله.